بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وعليه نتوكل. بسم الله إذا على بركة الله وتوفيقه أحييكم من هنا من أرضية ميدان بالعشاش مع انطلاقة الأشواط اندفاعة الأسماء مع انطلاقة الشوط الأول الرئيسي للأبكار اللقاية من مسافة 4 كيلومترات لهذا يوم السبت الموافق 3/9 لعام 1439 انطلقت هذه الأسماء الكبيرة وهذه الشعارات الباحثة عن الناموس الغالي. أسير بداية مع الصدارة مع الزعيمة الله الزعيمة نايف بن عزيز بن داغر البلوي. يا مرحبا يا ابو عزيز مع مقدمة شوط مع الزعيمة المركز الثاني من وصلت بلشة يوسف بن عيد الشامان من يقدم انذار وصلت انذار مع المركز الثاني. المركز الثالث من الجانب الاخر الله الوصول وصلت وعد مسلم بن عودة العتوي من يقدم وعد مع المركز الثاني. لكن عيني على شوفها لفة رقاب وصلت هذه اللحظات انذار وخطيرة انذار حمد بن عايض العتوي من يقدم انذار مع المركز الرابع. يا سلام يا حيا اسمها تحير يا حيا اسمها خطيرة. المركز الخامس من وصلت في اللحظات الشمالية عيد بن عمران الحويطي ولكن تسللت في اللحظات من وصلت الدكتورة متعب بن محمد الحويطي غيرت مع المركز الخامس. وايضا وصلت في اللحظات وصل شعار عايد بن مساعد بن مصبحي ووصلت 8 مصطفى السوداني. هكذا الاسماء المتقدمة الباحثة. ولكن اعود الى الشبل الله اعود الى الزعيمة الله يا زعيمة الله يا ابو عزيز عزمايف بن عزيز بن داغر البلوي من يقدم لنا الزعيمة مع الستارة مع شركة الزعماء. ولكن ثاني المراكز ثاني التحديات الله ينثار يوسف بن عيد الشامان من يقدم انذار غير مع الستارة غير مع مقدمة شوط الله يا هن خطيرتين يا هن صاحبة انجازات يا هن صاحبة عوايد غيرت انذار يوسف بن عيد الشامان مع المركز الاول مع الصدارة. ولكن صاحبة الانجازات صاحبة التواريخ صاحبة الارقام الزعيمة نايف بن عزيز بن داغر البلوي من يقدم لنا الزعيمة مع المركز الثاني. عند اللحظات نتعرف على المركز الثالث هذه اللحظات من وصلت وعد مسلم بن عودة العطوي. وصلت شركة بصمة مع المركز الثالث. وايضا وصل راعي ولع الله يا سلام حمد بن عايض العطوي وصل مع انذار. وايضا وصلت الدكتورة متعب بن محمد الحويطي. ولكن خلاص يكفينا قدر. اعود الى الستارة الى النزاع الى القوة الى الاثارة. يا سلام مع مقدمة شوط ابناء تبوك الورد وترشيح ابراهيم بن علي الحويطي رشح لانتزاح الشوط رشح لانتزاح هذا الشوط. انذار مع الصدارة يوسف بن عيد الشامان ابناء تبوك الورد مع مقدمة الشوط مع الصدارة مع الكل الاخير
الكيلو خطير مع الستارة. روحوا بالشوط روحوا بالشوط الرئيسي الشوط الاول اللي الابكار اللقايا. روح مع الشمان روح مع الشمان. انذار راعي البلشة يقدم انذار يوسف بن عيد. الشمان مع المركز الاول مع الستارة. المركز الثاني الزعيمة نايف بن عزيز بن داغر البلوي. ولكن الشمان روح بالشوط روح بالشوط روح بالشوط. الله روح 500 متر الاخيره. التوقيت يا ابو يوسف روح. الله وياك يوسف بن عيد. الشمان روح بالشوط الرئيسي للابكار. المركز الثاني الزعيمه ولكن خلاص روحت بالشوط الرئيسي الابكار اللقايا. والله المركز الثاني الزعيمه عزيز بن داغر البلوي وصل مع المركز الثاني ولكن خلاص قفلت على الشوط الرئيسي الابكار اللقايا. لله يدرك قد مورنق واسعد الله صباحك يا يوسف يا بن عيد يا الشامان على انتزاع انذار المركز الاول هنا على ارضية ميدان بالعجاج. اسعد الله صباحك بكل خير تهانينا والف مبروك لمالك انذار يوسف بن عيد. الشمان المركز الثاني الزعيمه نايف بن عزيز بن داغر البلوي. والمركز الثالث من وصلت في هذه اللحظات وصلت في المركز الثالث الدكتوره متعب بن محمد الحويط. المركز الرابع واحد مسلم بن عوده العطوي. المركز الخامس شعار عايد بن مساعد المسبحي. اذا هكذا الاسماء وتهانينا والناموس لمالك انذار يوسف بن عيد الشامان. التوقيت الزمني 6 دقائق 20 ثانية 71 جزء من الثانية. تهانينا والناموس.